When I was a kid, I was impressed, fascinated, and surprised by the way of how journalists speak the Arabic. And I remember 3 years ago, the teacher of the first year of high school has told me that you have a journalist accent. A journalist accent needs an intonation, needs that it should be too serious, don't laugh, and especially concentrate on the intonation. At least I'm talking about Arabic, and also my friends have noticed this. And because I used to watch the news every day. So just stay in the video, and I'm gonna try to speak the journalist accent of the Arabic and also try to translate literally and at the same time. It's gonna be very difficult and also funny at the same time. So just stay in the video. Okay, so now we're gonna start, and just for the title I've made Al Jazeera. Don't take it for bad or for political reasons. I've just chosen Al Jazeera because it's it's one of the most known TV channels, TV news channels in the Arab world. Okay, so don't take it bad. I'm gonna start and I'm gonna present like this. I'm a presentator of the news. It should wear like something which is not casual, but now I'm just acting. So 1, 2, 3. إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في النشرة الإخبارية، نشرة 8 مباشرة نقدمها لكم من الدوحة في قطر. إذا آخر العناوين: الخوف من موجة ثانية من فيروس كورونا المستجد كوفيد-19 يجتاح العالم في ظل تزايد مهول لعدد الحالات المؤكدة والعدد الحالات الحرجة والتي تخضع لتنفس اصطناعي. من أجل مناقشة هذا الموضوع يسعدنا أن نستضيف على الهواء مباشرة من أمستردام أنطونيو سميث كارلون، وهو أستاذ وعالم في علم الأوبئة والفيروسات في كلية الطب والصيدلة بأمستردام بهولندا. السيد سميث، السلام عليكم. السلام عليكم، أنا سعيد جدا لاستضافتي هنا. إذا في ظل هذا الارتفاع المهول لعدد الحالات وكذلك السباق الذي تأخذه مجموعة من الدول لإيجاد اللقاح إذا لمواجهة فيروس كورونا المستجد، مجموعة من الدول قامت بتكثيف الإجراءات الاحترازية وفرض قواعد قد تكون في بعض الأحيان أكثر صرامة، ومنهم من قال إن المعركة لم تنتهي بعد. إذا هل هولندا لم تستثنى من تكثيف هذه القيود؟ نعم، في ظل تزايد عدد الحالات المؤكدة في دول مثل هولندا وعدد الحالات الحرجة، فإن ارتداء الكمامة وكذلك التباعد الاجتماعي والحجر الصحي كلها إجراءات أصبحت ضرورية في الحياة اليومية وفرض قيود جديدة. نعم، ولكن سيد سميث، العودة إلى الحجر الصحي مجددا كما كان في شهر آذار قد يكون له توابع اقتصادية كبيرة تكلف مجموعة من دول العالم خسائر اقتصادية، بل قد تؤدي إلى انهيار اقتصادي بعض الدول تماما. هل الدول واعية بخطورة هذا القرار سيد سميث؟ نحن نعلم أن الحجر الصحي مجددا سيكون له تأثير سلبي، لكننا نقول إن الحجر الصحي لن يكون مشملا لكل المناطق، بل سوف نختار مدنا معينة وكذلك سوف نقوم بتقديم إعانات للساكنة في هذه الظروف القاسية. سيد سميث، نشكرك على هذه المعلومات القيمة. كنت معنا مباشرة من أمستردام، أستاذ وعالم في علم الفيروسات والأوبئة في كلية الطب والصيدلة بكلية أمستردام. وفي موضوع آخر بعيد عن كوفيد-19 I was just improvising. This is why I talk like this. I don't have the title. The sentence is written here. This is why I was just improvising. Okay, so I hope you've enjoyed it. Oh my gosh, I have laughed a lot in this video. Here is the end of the video. I hope you've enjoyed it. If you like it, don't forget to like and also subscribe if it's the first time you watch my videos. I hope it was good, amazing, and funny as always. All my videos are funny.